بالنسبة للاستعدادات ديال هذا الموسم، كاينين شوية ديال الاكراهات اللي منهم ان الفريق ما مجموعش في بلاصة واحده، يعني كاين اللي كاين هنا في وجده، وكاين اللي في فيكيك، وكاين اللي في شي بلايص اخرين، وهذا الشيء كيخلق لنا بعض المشاكل، وما كاينش واحد الاستقرار في الفريق. ولكن واخا هكا كنحاولوا نديروا المجهودات ديالنا باش ان شاء الله نكونوا في الموعد، ولما لا الصعود للقسم الممتاز ان شاء الله. بالنسبة لهذا الحد كاين un match contre المغرب الفاسي الماس، و concernant les préparatifs كان un problème اللي qui se pose، la majorité تاع البنات ما كاينينش في فيكيك، شي كاين في وجده، شي كاين في فيكيك، شي كاين في بني ملال. على هذا الشيء كاين un problème، ما كيكونوش les entraînements ensemble. ولكن malgré هاد المشكل هذا، on espère اننا نطلعوا l'excellence البلاصة فين كنا. ومن هذا المنبر كنقدم الشكر لجميع اللاعبات اللي كيضحيو من ان الفرقة تقدم، والمدرب والمكتب المسير.